بلغ عن إصابات في صفوف الإسرائيليين، ونحن نشير إلى أن هذه المدينة هي الأكثر تعرضا للصواريخ منذ بداية هذه الحرب. عمدة المدينة كانت تحدث قبل أيام عن أكثر من 1000 صاروخ طال هذه المدينة، وأكثر من 170 صاروخا سقط بالفعل في داخلها إلياس. وأحدث دمارا في البنى التحتية وفي السيارات وفي المباني العامة والخاصة. شكرا جزيلا لك إلياس كرم حتى اللحظة، وسنعود إليك في إطار هذه التغطية التي ستتابعها معكم سلمى الجمل. إليك سلمى. شكرا ازدهار. مستمرون